قال لك une urne contient 6 boules blanches avec نردوا البال 1 2 3 4 ها هما 3 4 5 6 صافي هادو كلهم لا هادو 6 بول بلونش 6 هي 6 لا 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 ردوا البال تصنتي شوفي هنا الله يرحمك نيميرو دو ديبار 1 1 لا انتبهي معايا ضروري هادشي مهم 2 2 2 2 et 2 وعندنا 4 بول نوار ها هما 1 2 3 4 ان جوج ياك ها هما واحد واحد جوج ها هما اش نلاحظ هنايا عندي لي كولور مع لي نيميرو نفرق ليهم اي الا عندنا هكا تيخصنا نفرقوا هنا 10 ديال لي بول هكا خصنا نرسموه في الوطني اي بس ماشي اوبليغاتوار نرسمها لا اوبليغاتوار صافي ما تطلبوش لينا هما ان نوار نعم لا يا الصراحه في الاصل لا وخصكم ترسموا صافي ماشي نقصد يكون الا ما رسمتش لا ولكن الا ما رسمتيش غادي تغلط نرسمو في الوسخ لا غترسميه في الورقه حيت الاستاذ خصو يلقى فيه شي يفيريفي فاش يشوف ماشي غادي يقلب على الوسخ تاعك ما تلصقش ليه مع الوسخ لا خصو يلقى فين يفيريفي علاش تيصح لك مزيان فهمنا عارفك عارف فوالا باش يكون داكشي نقي المهم ما عليناش يلاه ما عليناش ردوا البال اذا لقيت اون اورن فيها دي بول فيها لي كولور مع لي نيميرو تنفرقها هو راه ماشي تنفرقها في لا رياليتي زعما تنفرقوا معاك لا غير لو شيما تيتفرقوا اش يولي هنا تندير لي كولور بوحدهم وهنا نيميرو بوحدهم اشنو هما لي كولور عندنا 6 ديال لي بلونش عافاكم واحد القضيه ولا كولور حاولوا ديروها في نفس السطر و4 ديال لي نوار صافي الارقام ايوا الارقام اش عندنا شحال عندنا من جوج عندنا 5 5 ديال لي دو صافي ماشي مشكل ها هما 1 2 3 4 5 وشحال عندنا من واحد 5 حتى هما واحد تا هما في سطر واحد تا حاولوا ديروا ديما في السطر واحد باش ما تحسبوش يكون داكشي ساهل مزيان علاش نديرو هكا باش الا لقيت شي ايفينمون عنده علاقه بلي كولور تمشي لورغن اللي فيها لي كولور شي حاجه عندها علاقه بلي نيميرو تمشي لورغن اللي فيها لي نيميرو لي كولور كنمشيو لا للفوقان اي ولا لقينا عندهم علاقه بجوج لي نيميرو مع لي كولور تمشي لورغن اللي كاينه الفوق احسن طريقه الخدمه اللي ما دارش هكا غادي يتلف كونوا على يقين صافي غندوز لا كيسيون نيميرو 1 داكشي درتو البارح راه ما باقاش نطلعوا فيه قال لك كاين لا on tire d'une manière aléatoire et simultanée deux boules à partir de l'urne. ما طلبوش منا لو نومبر دو تيراج بوسيبل خصنا نحسبوه اون فوا تيك بروبابيليتي خصنا كاردينال اوميغا واخا ما يطلبوش منا فهمنا دونك ها هو كاردينال اوميغا هو اش سيمultané دونك سي 2 parmi 10 صافي car le tirage est سيمولتاني ما غاديش نقولوا 2 parmi 20 لا 2 parmi 10 اليورن فيها 10 راه هادي نيتي شيماتيزا ماشي فرقتهم car le tirage est simultané الياتوار لا simultané هو ديما aléatoire صافي مزيان دابا غادي ندوزو قال لك quelle est la probabilité d'obtenir chacun des événements suivants عندنا l'événement A اش هو l'événement A دو بول دونك خصنا نديرو كاردينال A على كاردينال اوميغا هادشي خصو ديما يكون وتندير الوسخ دو بول واخا لا تنقاد غير حتى شعرفتو هادشي قد جينا البارح دونك كلشي عارف ليه دو بول قال لك دو كولور ديفيرونت فين بيخدم واش في هاد لورن ولا في هاد لورن ولا في هاد لورن لي كولور دو كولور ديفيرونت دونك اش زينا جوج ديال لي بول لا سي دو 1 دونك من فوالا اول حاجه نكتب بي من سي دو 6 1 من 6 سي دو 1 من 4 فوالا دونك عندنا فوا بي ان دو كولور ديفيرونت دو ها هما دو بول ها هما شوفي رد البال ها هما دو بول وحده بغات تكون نوار والاخرى خصها تكون بلونش فهمتيني اش نقول لك وحده نوار وحده بلونش هاي ودابا غادي نجي ملي عندنا هادو ماشي بحال دونك عندنا فوا وحده من 6 نضربها في وحده من 4 ونجيو نحط الريزولطا ايكال اش هي باش باينه هادشي سي 1 parmi 6 فوا سي 1 parmi 4 على 45 هي 8 على 8 15 على 15 صافي تالي مزيان برد ليهم محرك لا الجو زوين قال لك عاوتاني بي دو بي واش كاردينال بي لا كاردينال اوميغا قلنا تنمشيو للوسخ السواد من 5 في السواد من 5 واخا نشوفو
قال لك دو chiffres différents يعني les numéros sont différents. اشنو هي اللغه فاش غنخدم؟ بدر فينك معنا فين هي اللغه فاش غادي نخدموا؟ لي نيميرو مع بوحدهم يعني اش هنا يا اما واحد يا اما جوج ماشي بحال دونك اش واحد من شحال من شيفر شحال من كره فيها واحد 5 فوا بول وحده من دوك اللي فيهم 2 5 ونجيو نحط هي 5 على 9 فوالا سي 1 parmi 5 فوا سي 1 parmi 5 على 40 5 اللي هي 25 على 5 دونك هي 5 على 9 وهاني جاوبت صافي. لا كيسيون نيميرو 2 رتول هنا واخا ماشي مشكل غير شوفوا معايا وافقكم لا ان شاء الله لا قال لك la question 2 عاوتاني la probabilité de chacun des événements suivants deux boules de même couleur donc P de C هو H هو cardinal C صافي رسي بالك هادشي ما نحتاجوش تخدموه على cardinal اوميغا الوسخ دو ميم كولور بلاتي حنا نشوفوا دو ميم كولور دونك غادي نجيو نديرو جوج من 6 وجوج من 4 ونشوف اشنو هما لي كولور نشوف اشنو هما لي كولور اللي نقدر نهز منهم جوج. قال لك دو ميم كولور دو بول دو ميم كولور حنا شحال زينا من بول في الاكسبيريونس دو دونك نحط دو ونمشي للوغ اللي فيها لي كولور ونشوف فين هما نقدر نهز منهم جوج بي مع بي فوالا يا اما جوج ديال لي بلونش او لا جوج ديال لي نوار سي دو 2006 صافي يعني سي 2 parmi 6 plus سي 2 parmi 4 صافي باين هي 21 فوالا بيكون هنا بلس هي غتكون تعطينا دونك هي سي 2 parmi 6 plus سي 2 parmi 4 هي 45 اللي هي شحال 15 زائد 6 21 قسموا على 15 7 على 15 دونك هذا هو بي دو سي صافي. حتى هنا مزيان بقى لنا بي دو دي حتى هنا باينه كلشي كلشي باين خدمنا دابا حسب منه دورا ساهلين كاردينال دي على كاردينال اوميغا شنو هو ليفينمون دي دو ميم شيفر ولا دو ميم نيميرو ياك مزيان ولا دو ميم نومبر كاع هادشي بحال دونك غنشوف شنو هو لي نومبر نقدر نهز منهم جوج ديال الجوجات اولا جوج ديال الوحدات دونك اش غادي نقدروا اما دو او بيان نعم سي دو parmi 5 جوج ديال لي دو اولا جوج ديال لي 1 ها هما جوج ها هي قرا دو ميم شيفر دو بول دو ميم شيفر هي 2 هي 2 parmi 5 دونك جوج ديال الكواري من لو نومبر ديال الكواري اللي فيهم 2 ها هما بلس 2 parmi 5 حتى هي 4 على 9 اييه يبقى تعطينا هي سي 2 parmi 5 بلس سي 2 parmi 5 اللي هي 20 على 45 اللي هي 4 على 9 صافي. قال لك دوني لا بروبابيليتي دو ليفينمون او شو هادي قالت لي هاد ليفينمون او كلشي قد جينا حطينا ديريكت 7 على 9 صحيحه لا خصك ديري هادشي ضروري هكا هاد لي زيتاب كاملين لا درت دابا ندير هاد لي زيتاب كاملين انا لي زيتاب كاملين ما درتش 45 لا ماشي ضروري عافاكم شوفوا معايا هنا كلشي شوفها بلا شوفها فيها ناري ضربت نص في الفطار 3 قال لك ليفينمون او اشنو هو ليفينمون او obtenir deux boules dont la somme des deux chiffres est supérieure ou égale à 3 يعني اش ملي غادي نهز دوك جوج ديال الكواري خص دوك لي نومبر اللي فيهم الا جمعتهم درت لهم زائد خص نلقاهم يا اما تيسواو 3 او لا اكثر من 3 فاهمين ها هما رتي البال اش وين عافاك واخا قلت شي شحال ممكن يكون عندنا نبدا حنا ب 3 2 مع 1 تيعطينا 3 فهمنا واش ممكن يكون عندي 2 مع 2 بوسيبل ها هي هادي لا سوم ايغال 3 هادي لا سوم ايغال 4 دونك سوبيريور او ايغال 3 اش بيناتهم بلس شوف واضح هادشي عاد غادي نجيو ندير بي دو او ايغال كاردينال او سور كاردينال اوميغا كاردينال او هو هذا اللي قادتينا دابا اللي درنا لي كاد ديالو اللي هو اش كره جوج وحده من 5 من داكشي اللي فيه 2 اي كره واحده اخرى من داكشي اللي فيه 1 بلس جوج ديال الكواري من داكشي اللي فيه 2 على 45 صافي هي 25 زائد 10 هي شحال قلنا 35 دونك هي 7 على 9 دونك بي 2 صافي عافاكم شوفوا هنا بلا انتبهنا الله يرزقك
بغينا ندوزو ل 4 بغينا ندوزو دابا لا 4e كيسيون لا 4e كيسيون اش تقول لك قال لك دوني لا probabilité de chacun des événements suivants اشنو هما les événements les événements petit a la probabilité ديال اش ديال a inter b تتقرا هادي a inter b تتقرا هادي قلنا a inter b يعني فوا شي حاجه ديال شي حاجه ما عرفتش شنو اشنو a inter b a inter b ما عقلتش ايوا انتبه باش تفكر يلا شوف بي دو معايا ا فوا بي دو واحد النقطة شوف تكون خصنا لي كا ديال ا كلهم تنجبدو لي كا ديال بي اولا لي كا ديال بي كاملين تنجبدو ا انتر بي هي ليفينمون ا محقق وفي نفس الوقت ليفينمون بي محقق كيفاش غندير تنقادو اول حاجه بي دو ا انتر اش بي غيخرج لينا فيها اي انا نقول لكم غادي ندير بي دو ا انتر بي هي كاردينال ا انتر بي على كاردينال اوميغا تيبقى بحال لي بروبابيليتي الاخرين شنو هو داك كاردينال واخا هادشي اللي نوريكم دابا تنمشي للوسخ شوفوا الله يخليكم تنمشي ليفينمون ا اشنو هو ليفينمون ا داكشي اللي خرج ليا فيه ليفينمون اش قال لك دو بول دو كولور ديفيرونت دونك غادي ناخذ وحده نوار وحده بلونش ها هما فهمنا ها هو ليفينمون ا اش قال لك في نفس الوقت هذا ليفينمون ا كيفاش اش خص يكون كيساوي ليفينمون كيحقق لينا بي واخا خص يكون ا و بي بجوج محققين ها هو يقدروا يكونوا دوك ان بي احنا غادي دقه باش نبنيو الفكره كيف تمشي كندخلوهم بحال واخا. سؤال واحد اي غير تبان حيت هما ها هما في دو الأصل بول دو هذاك كولور الشيء ديفيرونت ها هما وفي نفس الوقت خصو يكون دو شيفر ديفيرون دونك الا كان هنا واحد اش خص يكون هنا جوج دو ولكن ممكن يكون حتى هنا دو دونك كاين ان اوتر كا دونك يقدر يكون عندنا بلون بيت واحد وبيت جوج فوالا غادي يكون نديرو حنا نديرو ان بي عاوتاني بلا ميم فاصون يقدر يكون عندنا نوار فيه 2 و بي فيه 1 عادي ها ليفينمون ا بلاش واخا ها ليفينمون ا دو كولور ديفيرونت وفي نفس الوقت خص ليفينمون بي تا يبان هنا دو شيفر ديفيرون علاش حيت حنا اصلا عندنا الكوري فيهم لي كولور مع لي شيفر دونك الا كانت هذه فيها 1 واش الاخرى غادي يكون فيها 1 لا علاش حيت خصهم يكون دو شيفر ديفيرون الا كانت الاخرى بلونش فوالا. الاخرى تكون نوار دابا عاوتاني الا درنا نوار عاوتاني بلونش ممكن يكون عندنا نوار فيه 2 وبلونش فيها 1 عكسي كاين ولا لا دونك ها هو لو كا الاخر ديال تعرف كاع ليك اخويا ها هو نديرو هنا 2 ونمشيو للوغ اللي فيها لي كولور ولي نون ولي شيف اي ونحسبوا ونخدمو فهمتي دابا اش درنا ليفينمون ا ها ليفينمون ا اشنو قري لي ليفينمون ا قري ليفينمون ا دو بول دو كولور ديفيرون ها هما لي كولور ديفيرون درناهم اشنو ليفينمون بي دو بول دو شيفر ديفيرون يعني اش هاد لي كولور ديفيرون خص الا كان في وحده واحد لو شيفر الاخرى خص يكون لو شيفر ديفيرون مزيان ها لو كا الاول ولكن تنسولو راسنا واش كاين ان اوتر كا واش ممكن يكون عندنا نوار فيه 2 ممكن دونك الا كان نوار فيه 2 واش ممكن البلون يكون فيه 1 ممكن دونك ان اوتر كا هما دو كولور ديفيرونت اي اون ميم طون لي شيفر ديفيرون فاهمين عاد غادي نمشي دابا لورغن اشنو هي لورغن فاش غادي نخدم امين اشنو هي لورغن فاش غادي نخدم نومبر شيف نومبر غادي نخدم في لورغن الاولانيه اللي فيها لي نومبر مع لي كولور فاهمين فهمتي هادشي باين هادشي اش غادي ندير ها هي غادي نهز وحده من لي نوار اللي فيهم 1 شحال هما شحال من نوار فيها 1 ها هما جوج 1 2 3 ماشي كاع لي نوار غير لي نوار اللي فيهم 1 جوج بدان فهمنا خلينا دابا حنايا في لي نوار انا ها مشيت حسبت لا دقه شحال هما وحده هما 3 وحده من لي نوار اللي فيهم 1 وحده من ثلاثه وحده من 3 عاوتاني وحده من لي بلونش اللي فيهم 2 تمشي لي بلونش اللي فيهم 2 1 2 3 4 جوج مرة ما تناخذش وحده هادو مربعة والله وحده عمر مربعة فهمنا دونك 1 parmi 4 بلوس وحده من لي نوار اللي فيهم 2 شحال من نوار فيها 2 3 وحده فهمنا وحده من لي بلونش اللي فيهم 1 2 صافي باينه شي حتى لهنا وحده من وحده وحده من 2 هذا هو كاردينال ا انتر بي الا ما عرفتش ندير الوساخ ما عمرني غادي نقاد هاد الاجوبه هادو كاع يعني اللي ما بغاش يخدم معنا في الوساخ من الاول اش بيطرى ليه بيجي هنا وبيطبلو بلوكا صافي ما عمري قالت لك قالتي وغنجي ندير C1 parmi 3 fois C1 parmi 4 plus C1 parmi 1 fois C1 parmi 2 هلا 45 نقادو الثانية باش نجرب انتم اللي غتقادو دابا داكشي
دونك هي 12 زائد جوج الاخرى ديك من غير 14 على 45. ديك الاخرى هذيك لا سهله هذيك لا تفوتها تنبت كاع ما مرات حطات ولكن خصنا نعرفوا واحد كاين في المقرر يلا شنو هي لا كيسيون بيتي بي قالت لك l'intersection ديال سي مع دي لا probabilité ديال سي انتر دي قلنا اش هاك تنكتب هي كارد سي انتر دي على كارد اوميغا صافي هاكو تنكتب عاد تمشي للوسخ شوف الله يخليكم تمشي للوسخ ترسم جوج ديال لي بول هاهم اشنو هو ليفينمون سي ليفينمون سي هو دو بول دو ميم كولور تنحطهم دو ميم كولور تندير لي كات ديال دو ميم كولور الله يرضي عليك تنصحهم ها هما ان او لا واخا قالتي شوف حتى دوك اللي ما قالتش فهمتوا الكونسيبت بدات تفهم الكونسيبت صافي قالتيتو باش تفهموا بان ليا كلشي فهم دونك صافي نصحي كل ما فهمتوش بنخليكم تبقاو حتى تفهموا صافي يلا ردوا معايا البال قلنا دو ميم كولور وخصنا ليفينمون دي اشنو هو ليفينمون دي دو ميم شيفر دونك الا كان نوار خصو يكون فيه واحد خصها هنا واحد والا كانت بلونش فيها واحد دونك البلونش الاخرى خصها تكون فيها واحد فهمنا ونعاود نشوف واش ممكن يكون عندي نوار فيهم دو امين جوج ديال لي نوار هما دو ميم كولور ممكن يكون لي نوار فيهم دو مثلا ها هما وممكن يكون عندنا جوج ديال لي بلونش فيهم دو كاينه ولا لا وتنجي تنشوف في لورن واش عندنا جوج ديال لي نوار فيهم 1 واش عندنا جوج ديال لي بلونش فيهم 1 واش عندنا جوج ديال لي نوار فيهم 2 واش عندنا جوج ديال لي بلونش فيهم 2 فهمنا تنجي قلنا لورن عندنا جوج واش عندنا جوج ديال لي نوار فيهم 2 شحال عندنا نوار فيها 2 وحده دونك هاد لو كا ما بقاش صافي دونك هاد لو كا مشى في حالته دونك فين هما لي كا باش غنخدمو هما هاد لو جوج الاولين فوالا واحد جوج ثلاثه لا ثلاثه ديال لي كا هاد لو كا مع هاد لو كا مع هاد لو كا صافي دونك اش ايكال سي افاكم شو ردوا البال جوج ديال لي نوار فيهم 1 دونك تعتبروا بحال دونك تنشوف جوج حيت بحال من شحال من نوار فيها 1 3 بلس شحال من بلونش فيها 1 2 دونك جبت انا جوج من انا جوج ما فهمتهاش مزيان ولكن شحال من بلونش فيها 2 جوج من 4 ديال لي بلونش اللي فيهم 2 على 45 شحال خرج لك امين في الحساب سي انتر دي 2 لا 5 2 sur 5 صافي دونك بي دو سي انتر دي هي هادي وحنا جاوبنا عليها ويبقى لنا بوتي سي لا كيسيون بوتي سي اش قال لك اش الانترسيكسيون ديالاش بي دو ا انتر دي صافي تعرف نقول لك تسكت كاردينال ا انتر دي على كاردينال اوميغا صافي باين تنجي تنشوف لي كات ديال ليفينمون ا واش غاديين معايا لي كات ديال ليفينمون ا شنو هما قلنا دو كولور ديفيرونت شوفوا شي سيري تبع فيها فين راه سيري فاش نتبعي نتوما ها هي ها كنت تتبع انت وياه ونكمل انا ونسرين يلا قلنا شنو هو ليفينمون ا دو بول دو كولور ديفيرونت دونك وحده بلونش وحده نوار وخصنا ليفينمون دي شنو هو ليفينمون دي دو ميم شيفر دونك الا كان هنا واحد خص يكون هنا واحد تفهمنا وعندنا واحد لو شيفر اخر اللي هو 2 دونك ممكن يكون عندنا بلونش نوار يقدر يكون فيهم 2 صافي 2 لا شنو لا درت انا قول ولا عين بما ان او بما ان ولا ولا عين بما ان ما بما ان ديما هي هذيك عاد واحد ولا جوج صافي هي هذيك غير هو الا كان عندنا لي بلونش اللي فيهم 1 ماشي هما لي نوار اللي فيهم 1 دونك سون ديفيرونت فهمنا هنا بيكون بلس وغادي نديرو الكاردينال دونك اش بغات شحال من بلونش فيها 1 واحد من جوج ديال لي بلونش فيهم 1 فوا شحال من نوار فيها 1 3 دونك وحده من 3 بلس شحال من بلونش فيها 2 4 دونك واحد من 4 فوا شحال من نوار فيها 2 1 على 45 اللي هي 6 زائد 4 10 على 45 اللي هي 10 على 45 هي 2 على 9 ما فهمتش انا حساب هذيك هذاك الشيء تحسبو كالكولاتريس هي زعما انت ما شغلكش انت كالكولاتريس شيفت نقسم خرجت لي 7 على 5 لا خصها تخرج لك 2 على 9 حساب على علاش لانه رد البال ها 6 زائد 4 هي 10 10 على 45 هي شحال خرجت لي انا شنو هي 2 على 9 عدي واش هادشي اللي عندك سي ان خرجت لي 2 على 9 2 على 9 بالضبط سي ان parmi 2 fois c'est 1 parmi 3
كاينه Là, c'est 1 parmi 4 fois c'est 1 parmi 2 fois لا plus غلطي c'est 1. لا غلطي وأنا غلطت انتر دي رد البال انتر دي شنو رد البال شنو انتر دي انتبه امين 1 Ah, c'est parmi 2 intelligent. fois c'est 1 c'est Deux de 1 boules de parmi 2. couleurs différentes. اي و دو ميم شيفر درتي لي كار سميتهم هما هادوك اش اللي يعني عطاك بي ان واحد واحد و بي ان جوج جوج غير في لو شوا ديال هادو بلاتي واش درتي ديال غير في لو شوا درتي ديال هادي ديال السي انتر دي نشوف لي ساليتا 2 sur 5 باش نقاد نكتبها مزيان حيت كتبان صافي بلاتي بعدا c'est 2 parmi 3 il y a 3 3 plus 1 il y a 4 plus 6 il y a 10 t'as dit 2 sur 9 راه داكشي C'est كاتبان interdit 2 2 sur sur 9. 9 ونقلتها منك زعما 2 sur 9 كان صحيح حتى انا 2 sur 9 والاخرى 2 sur 9 حتى هي بحال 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 بيخرجوا كيتساواو يعني لا ماشي بالضبط غير كوانسيدونس ديما ممكن نلقاهم تيتساووا صافي ندوزو بوتي دي بوتي دي اش يقول لك اشنو هو ليفينمون بي انتر سي فوالا بي دو بي لا صافي بركه اشنو كيديروا في هذيك الاخرى بي انتر سي انتبه معايا كيبينا نديرو لها هي كاردينال هادشي امين عاودو في الدار داك 11 على 45 ما عرفتش حبطاتي دابا حنا نشوفوا غير لي كا هما اللي مهمين دخلت حتى 11 لا باقي شوفوا معايا اشنو بي انتر سي غادي نمشي ليفينمون بي ندير لي كا ديالو شنو هو ليفينمون بي بي دو بول دو شيفر ديفيرون ها هما دونك الا كان عندنا واحد جوج لا واحد مزيان وشنو هو ليفينمون الاخر سي سي دو دو ميم كولور دو ميم كولور دونك الا كان هنا بلونش بي نوار نقدروا نعاودوها بنواغ واحد جوج 1 مع 2 صافي دونك هي اش غنديرو هي بلونش فيها 1 ما غنحسبوهاش بحال بلونش فيها 2 كل وحده بوحدها دونك هي واحد من جوج واحد من 4 فوا 1 parmi 4 plus سي 1 parmi 3 3 فوا 1 parmi 1 parmi 1 على 45 اللي هي هي 11 8 زائد 3 هي 11 على 45 صافي سور 45 فهمتي امين يفوا تفهم برانسيب صافي ما يبقاش لاش دابا غندوزو لا كاستيون نيميرو اش 5 باقي حنا ا يونيون بي فوالا ملي تيقول لك بي دو ا يونيون بي ردوا البال كاينه اس اشنو هي لونيون عندي واحد السؤال محرومه واش هادو ما بعدياتهم ولا قلنا لونيون اشنو هي لونيون اش تجينا لونيون تجينا بلوس هنايا وتندير موان لانترسيكسيون ديال هادو هذا صافي. حسبنا بي دو بي دو ا هي شحال 8 sur 15 ماشي حنا اللي حسبنا 8 sur 15 بلس بي دو بي شحال خرجت لنا فيها عندك هي 5 على 9 ياك الاخرى انتر بي هي شحال 14 على 45 14 على 45 شحال نشوفوا بي دو بي بي دو بي هي 5 على 9 اوف حسبوها بكالكولاتريس هو هذا لونيون بغيتي تحفظ مره واحده ساهله ما فيها والو بس انا مثلا فهمت تبان لي في لي بروبابيليتي تاع واحد اللعيبه تكون تحت بي دي اكس تمام لا داك ما داك هو السهل اكس تيكالا زيرو ولا ما عرفتي ياك الا ما عرفتيش هادشي ما عمرك تفهم اكس هذا استاذ إكس آخر شيء. لا مش يا 83 على 45 شحال 83 على 5 ما يمكنش انت امبوسيبل وي بي ا 8 على 15 8 على 5 لا ما عرفت بحال لا او دو اكس سهل واجي حتى هي بحالها بتدير بي دو سي بلس بي دو دي 7 على 9 7 على 9 بليس يلاه كلشي يحسب دابا بي دو يلاه كلشي يحسب بي دو سي يونيون دي باش نكتبوا هادي عافاك ولا ما نقلوهاش لا ماشي مشكل شوفوا هنايا قلنا بي دو سي يونيون دي شوفي هنا باش تعقلي حتى داك التليفون حيت التليفون في يديك ودماغك مع التليفون حتى التليفون عندنا بي دو سي يونيون دي هي بي دو سي بلس اون فوا نشوف يونيون ما كاين لا كاردينال لا هما يحزنون صافي بي دو سي بلس بي دو دي وتندير موان اما باقي الحال موان بي دو سي انتر دي وتنعوض لي فالور شحال خرجنا قلنا في بي دو سي 7 sur 15 plus 4 sur 9 moins 2 sur 9 وتنحسبوها شحال بطاطسينا قلنا هي 31 sur 45 صافي دابا غندوزو لا كيسيون سانك Est-ce que les deux événements A et B sont indépendants? اشنو هي لا كيسيون قلنا est-ce que les deux événements A et B sont indépendants une fois يقول لك شخص نحسبوا بي دو ا انتر قالك عندنا ا بي واخا الا عندنا شوف واحد القضيه الا هضرنا على جوج ديال لي زيفينمون انديبوندون ولا ماشي انديبوندون
فهمنا؟ P de A plus اول حاجه خصنا نحط union واقيلا. لا l'intersection. On a P de A inter B. شحال تسوى P de A inter B؟ هيا. ديجا حسبناها هي 14 sur 45 ياك؟ لا هيدا سير 14 sur 45. 14 sur 14 sur 45 45. راه P de A inter B. A inter B. صافي؟ ماشي A inter B. واش واضح هادشي حتى لهنا؟ شوفي الله يرضيك اش بغيت القايلات قاعد تشوفي هنا حابة داك كلشي. هنايا. حيد هذاك الشيء نيجا لا ماجي. إلا قال لك est-ce que les deux événements A et B sont indépendants elle a montré qu'ils ne sont pas indépendants بواحد الجمله اش تجي تندير تنحط P de A inter B وتنجي تنحسب P de A fois P de B ياك لا ايغال تنحسب P de A fois P de B اشنو P de A هو 8 sur 15 مش بشي فوستر تنجيبها من عندي قاعده صافي صوت شحال هادي انت هادشي سالين انت كاع ما معنا ما انا قلت لا كيسيون 5 قال لك واخا تكون قاعده انت نعم تكون حاسبينهم ديجا 5 sur 9. واخا بلاتي 5 sur 9 ردوا البال دابا مشى كاع لو فيل ديال هادشي بغينا نهضروا عليه الا قال لك الا هضر على لانديبوندونس ديال deux événements montrer que A et B sont indépendants ou la montrer qu'ils ne sont pas indépendants la est-ce qu'ils sont indépendants اش غادي تندير تنحط P de A inter B دوك لي deux événements اللي قالوا لنا وتنشد P de A fois P de B تنحسبوا فهمنا اش بغات تعطينا هي 8 على 27 ياك دونك اش واش P de A inter B تتسوى P de A fois P de B ولا ما تتسواش لا donc P de A fois P de B est différent aïe كتساوي على indépendants. سون انديبوندون فهمت. est différent de P de A inter B donc ولا دو A et B مالهم ne sont pas ne sont pas indépendants. indépendants لا sont indépendants. là ne sont pas indépendants indépendants ما كيتساويو بعضياتهم. l'indépendance يكون لك انت تساووا ها هي لا بروبريتي اللي تقول بروبريتي هاي ما تيبانش باقي شويه لا هو راه نورمال بريسك سالينا غير هو شي تنعطيه شويه الوقت مع التمارين بروبريتي ماشي مشكل A et B les deux événements ها هي القاعده les deux événements A et B sont indépendants si et seulement si هما التمارين موجودين si et seulement si ها هي P de A inter B égale P de A fois P de B. إلا كانوا égaux تنقول ils sont indépendants. Sinon ils ne sont pas indépendants. صافي واضح؟ هما غالبا ما عمرنيش الصراحة شي كاف في الوطنيات اللي فيه les événements ils sont indépendants. صافي؟ بالنسبة لكم الانديبوندون هي ما مرتبطينش مع بعضياتهم. فهمنا؟ ما كيتساووش بعدا. يعني P de A inter B تنحسبها وتنشوف P de A fois P de B تنشوف تنقارن واش هاد لا كونتيتي وهاكا خصني نكتب الا ما كتبتش هاكا ما بلا. الجواب ما صحيحش هناك خلل. ها لا كيسيون اللي غادي نتوما الله يجي الشباب اسكو les deux événements A et B. لا هذيك جينا جاوبنا عليها هذا كيسيون ما كايناش بلاصه sont هذه indépendants. C et D sont indépendants كلشي قد هذا الرسول وهادشي نساو عافاكم صافي الله يخليكم تنصفكم السؤال لا ما الله يخليك الله يخليك ما قول لي معايش نخرج. خرجت 8 على 25 قال لك اسكو لي دو ايفينمون سي اي دي سون انديبوندون اول حاجه قلنا تنحط l'intersection ديال سي اي دي لا probabilité ديالها اون بي دو سي انتر دي ايغال شحال عندنا قلنا لقيناها هي 2 sur 9 شتي هي صافي اي و تيخصني نحط عاوتاني قدامي بي دو سي fois P de فوا بي دو دي égale 7 sur 15 fois 7 4 sur 15 fois 4 sur 9. fois 4 sur 9 donc هي ليا 28 sur 135 donc H P2 P2C inter D مالها elle est différente كتخالف P de C inter P de D. C fois P de C fois P P de de D. D. Voilà. D'où C et D. Ne sont pas indépendants. C et D. Ne sont pas indépendantes. Aïe. C'est Ne sont pas- indépendant. C'est un Ne peu sont pas indépendants. indépendants.
صافي دابا غادي ندوزو لحاجه اخرى ندوزو لا كيسيون 6 كالكولي لا بروبابيليتي. لانديبوندونس سهله الصوبه سهله لانديبوندونس سيد عافاك ما بقيتش نبقى نكتشف الحوايج بزاف تنشد هادشي الاخر. لا ضروري خصنا نكتشفوا شي بسيط هادشي قال لك اشوف هنا calculer la probabilité de l'événement A sachant que l'événement B est vérifié. شوف هي تسمعوا sachant que la probabilité sachant que خصني نديرها هكا شوف هنا قبل المستشفى. حيت هذاك الشيء هادشي بغيت. une fois نسمع la probabilité ديال شي événement sachant que تمشي لهاد مورا sachant que اش من événement B داك اللي مورا sachant que تنديرو هنا تندير B والاخر l'événement A ها هو صافي تتقرا هادي لا probabilité de A sachant B مزيان وسمعتيني شوف هنايا داك اللي مورا sachant que في الجمله هو تنحط هنايا واضح ايغال وهنا ما كاينش كاردينال فهاد لا probabilité امين ما كاينش هنا كاردينال P de A fois P de تندير B. لا P de A انتر B على بي دو بي. تندير على P de A P de انتر B على P de B هذا اللي تحت وتنجي تنعوض P de A انتر B شحال خرجنا في P de A انتر B هادشي كله درناه في القسم. راه كلشي درنا في القسم لا ما كنتش. جوج على P de تسعود. B و P de B هي شحال ان انتر B هي جوج على تسعود لا انتر B ماشي جوج على تسعود اساس هي 14 على 45 14 على و 45. P de B هي شحال بي دو بي هي 4 على 9. هي 4 على 9 صافي ها كيفاش غنتعامل مع هذا عافاكم رطوا البال عافاكم 4 على 9 ملي غنمشي للكالكولاتريس عافاكم ما نديرش كسر نمشي لهذا اللي الفوق نكتبوا كيما هو مقلوب ديال الاخر. 14 على 45 نضربوا في هذا مقلوب 9 على 4 صافي وديك الساعه لا ما تيوش هكاك راسنا 5 في 2 هي 10 ياك 7 على 10 جو بونس ياك كلشي غتمشي هادي مع هادي غتبقى 7 على 2 في 5 هي هاديك دونك بي دو ا ساشون بي هي هاديك 7 على 10. دابا غادي تحسبوا ليا بي دو بي ساشون ا بي دو سي ساشون دي بي دو ا ساشون دي بي دو سي ساشون بي كتبوا لي القاعده راه كلشي كتب لي القاعده لا كيسيون 7 قال لك بي دو بي اش تقرا هادي بي دو بي ساشون ا دونك هي اش لا ساشون ا بي دو بي ساشون ا هي بي دو ا انتر بي راه بحال ا انتر بي مع بي انتر ا راه بحال وهنا تنديرو بي دو ا ماشي لا ا جاتي واش بي دو سي عاوتاني وديك الساعه تنغومبلاسيو عافاكم داكشي اللي حسبنا ديجا قبل تنغومبلاسيو هنايا وتنحسب كاليكاتريس الا ما خرجتيهاش هي ماشي مشكل ولكن الا كتبتي القاعده صحيح حسبوها لي ناري الا ما خرجت. هانيه الاخرى بي دو سي تالي سويتها وصلت القاعده صحيح تيحسبوا لك بعدا واحد لابارتي من لا نوت هي بي دو بس سي بغيتي تشوف النظام وداك الشيء تيثقوا فيك هي خصك في الاول تعطيهم للشعب على تعطيهم في ديك تعطيهم اصلا في ديك الريكورد خوبا و لي اصلا سويت لا واحد اللقطه اللي ريكورونس ما فهمتش هذيك اللقطه الاولى اللي ما تيحطوا لنا كرهناش تاع تحطوا لنا الالين ويجيك اكس كبيره ولا او بس تحط لك اون بوز كو الين ايكال عرفتي هذيك القصه تحط بعد خطرات مقلوبه بعد الخطرات هكا هذا هذاك الشيء نشوف بسيط هذاك الشيء ما بقاوش يحطوا هذه بعد عطينا قلنا هي بي دو ا ولكن حنا خدمناه هذاك الباص ديال هذيك السنه وراه كاين لي فيديو ديالهم صحيتهم كاينين ديال لا مع ديال غنقول لكم واش مسيري سير شوفوا لا سيري وتقلبوا عليها في يوتيوب ديك الساعه داكشي اللي حاط انا ملي دخلت شوف اصلا تطلع لي انا في واتساب نيت دخل اليوتيوب غتلقاو قلنا هكا خدامين و بي دو سي ساشون بي انا دابا نقلب نصيفطهم لكم هي بي دو سي انتر بي قبل صيفط لي سويت وصلت في التريال بروغرام ما يلاه فقدت هذاك الشيء التلفان وها هما سالينا لا سيري نيميرو 2